احلمش ولا حاجه، هذا معي شايبه مات، بعد ما مات خلاص صرت محلي. حتى قالوا لي قومي حولي من هنا، قلت ما بحول من مات شايبتي وانا هانه. وجا اخوي وحال عندي هانه ومات وهو هانه عندي كمان. قلت له ما بتحرك من هذا المحل ابدا، ما بتحرك. شوف الناس كلها ذهبت كلها طشوا وانا محلي. قالوا لي قومي قاسي وحدي، قلت الله رعيبي بعد الله ما عاد حد. قلت له مسكت مو قلت له مني انا وبنتي هانا نبات. قالوا بالحنا كلفش قاسي هنا وانت وحدي. قلت لهم الله شارح لي، ما حد يكلم حد، لا حد يعني حد. قسيت للمخيلة هذا تقعثني، بس المخيلة في هذه الديار مهمة تقدم مقدها. شوف ما أطر واحد لما تكف، وأنا بنتي أنا محذوفة هناك في حدة كرفتها هكذي عندي. وقسيت لما تكف ولو حيد منهم حتى يقول منها بنت وحالها، هذول الجيران كلهم لما تكف لا كفت جو. قلت لهم الحين ما بغيتكم تجون، جيبكم ما خلوني حي في موت محلي. لما العود مع سقط حق المكسر حق داخل ذاك المكسر، قلت لهم عود بالله يا ابوكم، شوفوا حد مصدق خافوا بيجيب لي شيء محضر هانا البنت بخرجها من هذا الدار دويلك دبها ترقم هتو. وبعد جوني قالوا هذا الحين بغيت ايش انت؟ قلت بغيت الحمد لله المخيله هذا رفعوني منها بس والحمد لله العافيه. هل نيتولي بشي بغيت ما نيتولي شي بصركم بات المخيلة مطبخ لا تقل المخيلة بات وحشة. أنا وبنت مقلوطة بين البريد وبين الجوع لما تحمى الدنيا قمت تدكش أنا وبنتي.